السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله غادي نشارك معكم العروض ديال اليوم من بريكوما، عروض اللي هي متنوعة كيف العاده، فخليكم معايا حتى لاخر الفيديو، وكنتمنى ان شاء الله تلقاو داكشي علاش كتقلبوا وتاخذوا فكرة بالنسبة للاثمنه. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا دائما ما نساوش اننا نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف العادة صليوا عليه ولكم الاجر الكبير. اول العروض اللي غادي نبدا معكم هما هاد جوج ديال les pièces اللي كيتحكموا في السدان هكا ديال البلاكارات، خصوصا بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات، فراه هادو عمليين والثمن ديالهم فراه كيبقى 55 درهم. كاين كذلك حتى هادو اللي كيديريهم في الراس هكا ديال salle à manger، خصوصا الا كانت ديال الزاج هكا باش تجنبوا بزاف ديال الحوايج يقدروا يوقعوا، خصوصا بالنسبة دائما بالنسبة اللي عنده الوليدات فراه كيصلحوا لهم هاد les pièces هادو. بالنسبة لهادو راهم ديال السيليكون كما كتشوفوا كيجيو فيهم 4، كاين جوج الالوان اللي لقيت، كاين هذا وهذا اللون الثاني اللي كيجي في القهوي غامق، وهما راهم ديال السيليكون. وبالنسبة للثمن ديالهم فراه هو كيبقى ثمن مناسب اللي هو ثمن 25 درهم. معنا كذلك حتى هاد الرجيلات هادو كيجيو 4 ديال الرجيلات ب les vis ديالهم، كيتفيكساو هكا في بزاف ديال في الحويجات، كاين من بينهم الكراسة، من بينهم les meubles هكا، les salles à manger، المهم بزاف تقدروا تديروهم. بصراحة كيحافظوا على داك الكرسي او داك ال meuble، والثمن ديالهم فراه كيبقى 20 درهم. بالنسبة لهم هما راهم ديال البلاستيك. كاين كذلك هاد البواطه هادي اللي كيجيو فيها 6 ديال الاحجام مختلفة، يعني من الصغير حتى الكبير ديال هاد les vis هادو. بالنسبة للثمن ديالها فراه كيبقى 59 درهم. لقيت حتى هاد الكويسات هادو دابا حاليا عند بريكوما بالنسبة للوليدات البنيتات، فيهم الوينات اللي هما مختلفين، كيمشيو هادو جوج مع بعضياتهم ديال البلاستيك، كيجي معاهم داك la paille ديالهم اللي لاصق فيهم. كيف ما قلت لكم هادو هما اللوينات ديالهم، والثمن ديالهم راه كيبقى 12 درهم بالنسبة لهادو اللوينات اللي فيهم. غادي نشوف هذا اللي مفتوح هنايا باش تاخذوا عليه فكرة. البلاستيك ديالو زوين، يصلحوا للخرجات. كاين كذلك هاد الطابله بالنسبة للثلاجه، بالنسبة للماكينه ديال التصبين، هي راه كتكون ديال الحديد. بالنسبة فيها جوج ديال الاحجام، كاين هذا الحجم الاول اللي الثمن ديالو يعني حجم اللي هو شوية كبير، الثمن ديالو تيبقى 215 اللي هي 4300 ريال. وكاين هذا الحجم اللي شوية صغر منه. هنا بغيت نعطيكم العبار ديالهم بالضبط ولكن ما لقيتوش. بالنسبة لهذه فراه الثمن ديالها 190 درهم. كاين كذلك هذا المنظم هذا زوين، عجبني بزاف، واللي عجبني فيه انه كبير، يعني غيقدر يهز لك بزاف ديال الحويجات اللي تقدري تنظمي فيه. كيجي هكا في هذا اللون الابيض، البلاستيك اكيد كيجي بديك السداده ديالو. هذا بالنسبة للحجم المتوسط هو اللي شاركت معكم، وكاين حجم اللي كبر منه. بالنسبة للثمن ديالها فراه كيبقى 72 درهم. غادي نشارك معكم حتى هاد les veilleuses اللي كيجيو هكا في هاد اللون الاسود، كتجي فيه هاد الشمعة هادي، ما عرفتش واش شمعة حقيقية اولا ديال البلاستيك. بالنسبة للثمن ديالها فراه كيبقى 139 درهم. كاين هاد الشكل حتى هو اللي صغار منه، حتى هو كيجي بديك الشميعه ديالو لداخل، كديروا هكا في الليل كيعطي واحد الاضاءة اللي هي زوينة. الثمن ديال هذا 278 درهم. وكاين هاد الشكل هذا بالنسبة للثمن ديال هذا فراه كيبقى 238 درهم. اما بالنسبة للمنظمات كاينين هاد الاشكال هادو. بالنسبة لهكا الحمامات تقدروا تنظموا فيهم شحال من حاجة. بالنسبة لهادو راه ديال الحديد. كاين هاد الشكل الاول صراحة زوين الشكل ديالهم، واخا الثمن ديالهم شوية مرتفع تيبقى 159 درهم. وكاين هاد الشكل الثاني اللي كيجي هكا ديال ال inox، حتى هو فيه جوج ديال المسطرات. الثمن ديال هذا فراه كيبقى 110 دراهم. وهذا الشكل الثالث حتى هو اللي كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو فيه حتى هو جوج ديال المنظمات. الثمن ديالو تيبقى 169 درهم. شاركت معكم حتى هاد les tapis هادو ثقالين بزاف. هاد les tapis هادو بالنسبة للناس اللي بغاوهم وما كانتش قريبه لهم بريكوما، راهم كاينين حتى في مرجان هما نفسهم. بالنسبة لهذه فراه الثمن ديالها تيبقى 69 درهم. العبار ديالها 40 على 60. وكاين هاد الشكل الثاني اللي مرسومه فيه هاد القط. الثمن ديالو حتى هو كذلك تيبقى 69. كنتمنى منكم الا وصلتوا حتى لهنايا ومازال مستمرين معايا في الفيديو وعجبكم الفيديو، ما تنساونيش ب les likes والاشتراك في القناة الا كنت اول مرة كطلع لكم القناة هكا، باش ان شاء الله يبقى يوصلكم كل العروض. كاين هذا الشكل هذا اللي كيجي هكا بحال نصف دائري. تقول البنات ثقالين بزاف. بالنسبة للثمن ديال هذه فراه تيبقى 39 درهم. هادو بالنسبة les tapis. شاركت معكم كذلك حتى هاد les pharmacies اللي كيتعلقوا هكا في البيت ديالكم، في الدار ديالكم. بالنسبة لهذه كتجي هكا بجوج ديال البيبان، بلاستيك. الثمن ديالها كيبقى 315 درهم. كاين هاد الشكل الثاني حتى هو اللي بلاستيك، والثمن ديالو فراه داير 120 درهم. كاينين بزاف ديال الاشكال، المهم انا حاولت نختصر لكم. كاين هذا الشكل اللي كيجي هكا مستطيل. الثمن ديال هذا كيبقى 75 درهم. بالنسبة للماكينه ديال التصبين هاد la marque زينيا، الوزن ديالها اللي هو 7 كيلو. دابا حاليا متواجدة عند بريكوما بثمن، غادي نفتحها هكا من الداخل باش تاخذوا عليها فكرة، والناس اللي مجربينها يفيدونا هكا في التعاليق باش اللي بغى يزعم عليها ياخذ فكرة من عندكم. بالنسبة للثمن ديالها فراها كتبقى 2889 درهم. من قبل راه كانت دايرة 3199 درهم. غادي ندوزو هنايا بالنسبة لهذا الفورنو هذا اللي كيجيو فيه 5 ديال الريوس ثقالين. بالنسبة لهذا الحامل ديالهم صراحة هو زوين والحجم ديالو كبير، ولكن كيبغي شي كوزينه اللي تكون كبيرة، تكون فيها المساحة كبيرة. بالنسبة للناس اللي عندهم الكوزينة الصغيرة ما يصلحش ليهم. كما كتشوفوا هو راه ديال ال inox، وبالنسبة للثمن ديالو فراه تيبقى 2990 درهم. شديت معكم حتى الحجم هكا ديال 4 الريوس، غير تبعوا معايا الفيديو. كاين كذلك هذا اللي كيجيو فيه 5 ديال الريوس، غير هو كيجي ناقص في الطول، يعني دوك الريوس ديالو يكونوا شوية متقاربين. هنايا راه مازال غير ملبس بديك البلاستيكه الزرقاء، اما هو راه ديال ال inox، والثمن ديالو هذا كيبقى 1995 درهم. اما بالنسبة لديال 4 ديال الريوس كيجي على هذا الشكل هذا. هادو كاملين اللي وريتكم نفس la marque. وبالنسبة للثمن ديال هذا فراه كيبقى 2599 درهم. صراحة اثمنه شوية مرتفعة، ولكن الجودة ديالهم ما عرفتش. كنتمنى من البنات اللي واخدين هاد la marque هادي يفيدونا. شاركت معكم هنايا حتى هاد الفورنو ديال الزاج كيجي هكا في هاد اللون ال gris. صراحة انا ما نقدرش نزعم عليه، كاينين تبارك الله بزاف ديال النساء اللي كيزعموا عليه، كاين اللي كيصدق ليهم وكاين اللي ما كيصدقش، كيقولوا انه كيطرطق. بالنسبة لهذا فراه فيه 5 ديال الريوس، والثمن ديالو كيبقى 2499 درهم. غادي ندوزو بالنسبة للافابو ديال ال inox. كاين هذا اللي كيجيو فيه جوج ديال اتجاهات، شوية الحجم ديالو كبير. وبالنسبة للثمن ديال هذا فراه كيبقى 999 درهم. كاين ديال يعني هكا جهة وحده اللي كيجي حتى هو على هذا الشكل هذا، حتى هو ديال ال inox. كاع هادو اللي شاركت معكم فراهم ديال ال inox، نوعية اللي هي زوينة. الثمن ديال هذا كيبقى 729 درهم. كاين هذا الشكل هذا اللي كيجي فيه واحد لافابو، كتجي فيه هاد الجهة هنايا كيكون فيها بحال شكل الفراكه. بالنسبة للثمن ديال هذا فراه داير 499 درهم، قبل راه كان داير 549 درهم، دابا حاليا راه دايرين فيهم les promos. بالنسبة للناس هكا اللي محتاجاهم وبغات تعرف الاثمنه فراه هي هذه. وإلا لقيتو الا قلتو يعني الاثمنه مرتفعة، شوف راه قد ما ارتفعت الاثمنه قد ما كتكون la marque ديالهم مزيانه. غادي ندوزو بالنسبة هنايا لهاد البلاكارات ولا بابور اللي كيمشيو مع بعضياتهم ديال الحمامات. كاين هاد الشكل هذا اللي كيجي هكا ديال العود، وكيجي فيه داك لافابو. هذه هنا غير اللي بغيت نوريكم، يعني مني غير كتجريه كيتبعك بوحدو، كيتفتح بوحدو وكتبركي عليه هكا صافي كيتفيكسا. بالنسبة للافابو كيجي على هذا الشكل هذا، والثمن ديالو فراه تيبقى 3750 درهم. مستمرين في العروض، كنتمنى انكم ما تكونوش مليتو من الفيديو. كاين كذلك هذا الحامل هذا ديال الصابون هكا اللي كيتعلقوا في الدوش، كاين ديال ال inox هذا الثمن ديالو اللي كيبقى 45 درهم. كاين كذلك هذا الحامل هذا اللي كيجيو فيه هاد جوج ديال الكيسان، بالنسبة للثمن ديال هادو كيبقى 53 درهم. وكاين هذا الحامل هذا كما كتشوفوا، هذا كيجي شكل مستطيل، والاول راه شكل اللي هو تيجي هكاك شكل ovale. بالنسبة للثمن ديال هذا كيبقى 33 درهم. غادي نرجعوا بالنسبة les meubles هكا ديال الحمام، هذا البلاكار اللي كيجي منه لافابو وتحت منه بلاكار، كاين هذا الشكل هذا صراحة زوينين، عاطين واحد النظرة اللي هي غزاله. كيجي بهاد البيبان ديالو كيجيو فيه هكا جوج ديال المسطرات لداخل، تقدروا تنظموا فيه شحال من حاجة. عنده داك الايديات ديالو ديال ال inox، وهو كامل كيجي في اللون الابيض. بالنسبة للثمن ديال هذا فراه كيبقى 2229 درهم. بالنسبة للشكل الثاني اللي كيكون مهزوز من الارض كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو كذلك فيه جوج ديال البيبان هكا مع لافابو ديالو. صراحة لافابو ديالو متيسع وزوين. وإلا كنتم مهتمين بهاد العروض هذه فخليوا لي التعاليق ديالكم اشنو بالنسبة هكا الحويجات اللي تبغوني نشاركهم معكم في الفيديو الجاي ديال بريكوما. بالنسبة للثمن ديال هذا فراه تيبقى 2029 درهم. اخر حاجة اللي غادي نشارك معكم، شديت معكم حتى شوفوا السخان ديال الماء، كاينين خديت معكم ديال الضوء وديال الغاز. بالنسبة لهذه la marque Bosch، هما كاملين صراحة la marque Bosch هما اللي لقيت. بالنسبة لهذا فراه فيه 30 لتر كيدير 1429. بدينا من الحجم الصغير، بالنسبة لهذا الحجم المتوسط اللي كيوزن 50 لتر والثمن ديالو تيبقى 1589 درهم. اما الحجم الكبير، حجم اللي هو كبير بزاف كيوصل تقريبا 80 لتر والثمن ديالو تيبقى 1859 درهم. هادو بالنسبة لديال الضوء. اما ديال الغاز حتى هو كذلك la marque Bosch، كاين هاد الشكل هذا تاخذوا عليه هكا فكرة. الثمن ديالو تيبقى 369 درهم. كاين هاد الشكل عاوتاني، هادو تا هما راه كيداروا الليتر، هذا ديال 11 لتر الثمن ديالو راني خليته لكم 2799 درهم. كاين هذا ديال 6 لتر اللي الثمن ديالو، كنحاول انني نركز على الثمن لانه ما جاش باين،